بيستاهل والله اليوم نحدث بياناته، لأنه السهم فعلا ما شاء الله تبارك الله. خلينا نشوف الوضع العام فين وصل البحر الأحمر. هذا الشهر التاريخي للبحر، ما شاء الله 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 يا راجل. حتى القمة حقت 2017 ضربها. يا سلام يا سلام يا سلام. وكانت القمة دي عند مستوى 31-30. تعرفوا اللي لو كان واحد يملك في البحر والبحر جاء عند النقطة دي ورجع كسرها، يعتبرها كانت منطقة محافظة على الأرباح بالنسبة له، إنه كيف يطلع فوق القمة ويرجع يكسرها. فأنا بدي أحافظ على أرباحي يا أخوي، أنا يكفيني إنه عند قمة تاريخية زي كده. طيب هذه نقطة. طيب لو جينا رسمنا خط استراتيجي قاع 2014، يا سلام يا سلام، ما زال البحر طيب يا نفس، يا ما زال البحر طيب والله. نخترق القاع التاريخي ده، صحيح ما عنده إغلاق شهري فوقه، لكن ممكن نعتمد بعد الله عليه كدعم، ما نقبل بكسره مرة ثانية. يعني اللي فاتوا كسر 31-30 لازم ما يفوتوا كسر 29-30. ستوب. وإذا كان ربحان من تحت برضه منطقة محافظة على الأرباح ثانية، لأنه هذا الخط الاستراتيجي الثاني. هذا منطقة قوية كانت هنا، ما دام قدر يعديها الله يثبته فوقها. يكبر الصورة شوي. طيب نسحب الفيبو التاريخي لهذه الموجة الكبرى ونشوف على نسب الفيبو ايش سوى البحر الأحمر من أيام قمة 2008 إلى قاع كورون. يا عمري على البحر الأحمر يا ناس، مين شاف الرقم ده وما باع عليه يا ناس؟ يا ناس هذا من 70-10، أعلى قمة تاريخية منذ الإدراج يا رجال، بالملي بالملي بالملي. الأعلى في البحر الأحمر 32-70، و38 فيبو كانت 32-63. هذا ضرب 38 فيبو بالملي، طبيعي يجني أرباح ما دامه نزل وكسر 31-30 قمة 2017. الآن مفروض ما يكسر كم؟ 29-30. ما يصير نبدأ نشوف تراجع من الهدف ده، لازم ننتبه، لأنه ترى جاب الهدف البحر الأحمر. طيب لو ما كسر يا أبو محمود 29-30 أمورك طيبة، ممكن ترجع مضاربية. من أهم مقاوماتك 31-30. طيب اخترقها 32-70 مرة ثانية، تقعد تلعب هنا. واضح يا راعي البحر الأحمر؟ شوف أنا بديك الأرقام الاستراتيجية. تمام؟ طيب إيش نشوف كمان؟ إيش يهمنا كمان من الأشياء الرئيسية؟ اللهم صل على النبي. نحول الشارت على اليوم. أنا أدور قناة، أدور أقرب قناة فرعية، أدور أقرب قناة فرعية رئيسية عندي. أنا أقرب قناة فرعية رئيسية عندي. طب قبل ما أرسم القناة الفرعية ليه ما أرسم خط الترند الرئيسي؟ خليني أعرف أول شيء مسار الصائد الرئيسي فين حدوده. والله بعيد، والله بعيد يا أبو محمود، بعيد. معقول تبغى تقول للناس والله البحر طيب ما داموا فوق ال 25؟ العالم تروح بخرائطها 5 ريال وأنت قاعد تقول لهم البحر طيب. البحر وصل سقف القناة والله على نظرية 3-5-7، يعني لو وصل 33 فوق 32-70 وصل سقف القناة يا ناس. السهم ما قصر والله ما قصر. لذلك الآن أنظارنا تتجه لإيش؟
طيب هذه آخر قمة خطاها كانت كم؟ شوفوا وصل عند 29 30 20 وجنى أرباح، بعدين جاء اخترقها. لذلك بيأكد لنا على اليومي ما يصير يكسب 29 20 29 30. خلاص يا جماعة، فعل وقف الخسائر، لا تقبل بكسر النقطة دي. ليش؟ لأنه ممكن ينضغط أكثر. شوفوا الأبعاد داخل القناة. طيب يا أبو محمود فين الترند الفرعي؟ طيب إذا قلنا هذا الترند الرئيسي، لو جينا عند القاعدة من النص من هنا ورسمنا واحد فرعي كده، طيب فين ينكسر الفرعي ده؟ هذا الفرعي ينكسر لو كسرنا 28 ونص. هذه معلومة إضافية. يعني 29 20 الدعم الأول، 28 ونص يأكد السلبية أكثر. إذا ما كسر الترند ده ممكن يرجع، ممكن يرجع مضاربين. بس يا جماعة هل هو مغري للشراء؟ لا حد يفكر فيه تحت ال 33. هذا إذا نبغى نفكر بمشروع شراء على أساس إنه عنده شمن كحولي جديد على حساب إيش؟ أن تشهد إغلاقات قوية فوق إيش؟ 32 70 33، لأنك تكون تخطيت ال 38 فيبو وتخطيت سقف القناة. أما غير كده السهم غير جذاب أبدا لمن لا يملك السهم. طيب يا أبو محمود اللي في وسط السهم، اللي في وسط السهم قلنا لهم الآن فعلوا وقف الخسارة 28 ونص 29 30، أو فعلوا المحافظة على الأرباح إذا أنتم فوق النقطة دي. ليش؟ لأنه يا حبايب لو انحرف وكسرها ودخل في موجة تصحيحية داخل القناة، ترى ممكن تشوفوه عند ال 27 ومتوسط ال 50 الآن يقرأ 26 10. هو يتجه نحو هذا القاع اللي انطلق منه الأول، حيكون هو الدعم الأول، الثاني في الطريق أو الأول في الطريق بعد كسر الترند. طيب الدعم لو وصلنا 27 وكسرها كشف الترند، يعني معناها فين المناورة وفين يصبح جذاب البحر الأحمر؟ يصبح جذاب لو كنت أنا على أعتاب 25. ليش؟ لأنه يا أخي في ترند صاعد، وأنا حاولت الآن إني أدخل فيه زي اللي دخلوا هنا يا شباب. شوفوا اللي دخلوا هنا عينوا خير، واللي اشتروا عند سقف القناة هنا أكلوا هوا، واللي دخلوا عند الترند هنا الفرعي عينوا خير، واللي دخلوا عند الترند الفرعي هنا عينوا خير، ولحد الآن هو ما كسروا. ولو كسر الفرعي سحبكم للرئيسي، يعني ممكن تكون أبعادنا من 27 ل 25 لو حصل تصحيح زي كده. وترى يا أخوان الشركات تذبذبها عالي، زي ما تذبذبها عالي في الصعود تذبذبها عالي في الهبوط. فانتبهوا من مناطق الانحرافات السلبية. أخي راعي البحر الأحمر، أنت معايا؟ هل وجدت ضالتك في التحليل البحر الأحمر؟ مين هو اللي سألني عن البحر الأحمر؟ ولا يكسر لك 28 ونص. سيبقى السهم فوق الأرقام دي إلى الآن أموره طيبة، يعني ممكن يرجع 31 30 مقاومة، وين اخترقها أثناء الجلسة كشف السهم مرة ثانية 32 70 33. زي ما قلنا دي نقول دي. اللي ما يملك السهم تنصحنا يا أبو محمود فيه؟ لا، خلوه الملاك وخلونا نشوف ماذا سيحصل في المستقبل. ولو كان عندنا اقتحامات ل 33 فهذه معناها مرحلة جديدة. طيب هذه المرحلة فين ممكن في يوم من الأيام لو سجلنا في ورقة وقلم وحطيناه في الدفتر، فين أحلى منطقة نشتري فيه فنيا في يوم من الأيام في الأيام الجاية لو حصل كسر؟ فكر تاخذ كمية قريب 27 والكمية الثانية قريب 25، وقول له الترند ما يفرند، ولو كسرت الترند مع السلامة.
غير كده شيرلم، هذه منطقة الشيرلم هنا. طيب نروح لسهم زجاج.